تحضر معنا الأخصائية في العلاج الطبيعي والتجميلي مدام روضة بن غربال. مرحبا. عسلامة، مرحبا بكم مرة أخرى وميرسي على الاستضافة. مرحبا بك مدام روضة، أنت حضرت معنا في حلقة فارتة وحكينا على الانتياج وكيفاش نجموا نتخلصوا من مظاهر الشيخوخة على مستوى الرقبة والوجه. حكينا في حاجات تيوريك، توش نتعداو البراتيك معناتها اللي يجي للسونتر نتاعك لي باسيونت كيفاش طلعوا، شنو هو الريزولتا اللي طلعوا به. فما بعض الصور خلينا منا نشوفوا ريزولتا ومنا نعلقوا عليهم زايدة. اوكي باهي خلينا نبداو بالصورة الأولى. دونك هذه أول صورة. اي داكور بون، هذه صورة حلوة ياسر بتاع باسيونت اترانجير. هي جات لتونس باش تعدي معناتها اون فورماسيون، وجات معناتها على اساس باش تعمل داوي الترهل اللي في يديها وفي ساقيها. وانا كيف حكيت لها على الطريقه نتاعنا قلت لها راهو اون بو ميم اميليوري ليتا دو فيزاج. قالت لي سا توم بيان باسكو انا باش نعرس المره الثانيه، تعرفوا معناتها الحب عنده ما عندوش عمر. Donc du coup quand je lui ai fait son visage, le résultat il était surprenant et elle a un âge de 62 ans. وتبارك الله معناتها كيف ما تشوفوا ديجا لاجو كيفاش طلعت معناتها البارتي اللي على اليمين لي غيد طالحين معناتها الهبوط هذاك لافيسمون زاد كيف طلع اللوطه الرقبه زاد كيف طلقت. اي والحاجه المهمه نركزوا عليها سي لو تان معناتها حتى لون القشره يتبدل دايوغ تكون تيرن معناتها مع العمر وكل مع لي زاغريسيون تاع الوجه من الشمس ومن الماكله ساعات ومن البوليسيون. مع الوقت بيكون تجدد الدوره الدمويه واللانف تولي تتحسن وكل حتى لو تان يولي روزاتر. دونك نمشيو لثاني صوره. Alors, ça, c'est un cas d'une patiente qui a 57 ans. Donc, المشكلة اللي عندها مشكلة في الجبين. كيف ما تشوفوا لي ريد نتاعها با اونيكمون معناتها موجودين برشا مي ميم مطلعين لها الحاجب. دونك هذيك من الاول الحصه والو ريزولتا في العشر حصه. معناها في 10 حصص. اي في 10 حصص. قداش يدوموا 10 حصص؟ نعم قداش يدوموا 10 حصص؟ قداش يدوموا؟ شهر ونص. وساعات راهو كيف مثلا لو كا نتاع الباسيونت الاولانيه قعدت 10 ايام عملتهم على فيل تو لي جور معناتها سي لا بو تبارك الله ال ريزيست اون بو فير ميم ان تريتمون اكسيليري. وإلا مثلا الباسيونت تبدا بعيده ولا حتى مره في الجمعه راهو سي ان فينومين ناتوريل معناتها تبدا تخلق في الكولاجين بشويه بشويه. هي لاباري كي تبدا تحرك لك لو فيبروبلاست بشويه بشويه هو يبدا يخلق الكولاجين بروغريسيفمون. دونك تعمل له ستيمولاسيون قصيره والا طويله هو باش ياخذ وقته كيف ما الترهل خذا وقته مع مدة أعوام. زاد انك تعطي وقت الحركة طبيعية باش تعطي واضح. نمشيو للصورة اللي بعدها هوني في العين هكا. وي الوغ سا سي ان كا معناتها دافيسمون او نيفو دو لا بوبيير سوبيريور البارتي الفوقانية نتاع العين. معناتها العين هابطة البارتي الفوقانيه او بوان اللي مغطيه حتى معناتها لون العين. وقت اللي معناتها تتخدم الحاجب يطلع ولا بوربيير هذيك تولي مكبوسه و ميم طون معناتها يولي فما اكلا حتى في البيبي معناتها لو روغار يتجمل برشا برشا. اي الروغار هوني مبدل تقولش عليه مش نفس اي وبيان سور انا معناتها ننصح كيما لي باسيونت ولا اللي يحبوا يجيو سور بلاس يشوفوا تو لو فيزاج خاطر لو فيزاج كله ما نجموش نحطوه ديما فهمت. مي معناتها احنا بيان سور هكا دي بوتيت زون ابروكسيماتيفون باش الناس تاخذ فكره معناتها كيفاش لو ريزولتا يبدا يتطور بشويه بشويه وكيفاش نلقاو. نمشيو للصوره اللي بعدها. Alors, هذه un résultat sur le cou الرقبة. الرقبة نتاع باسيونت 56 سنة. المشكلة نتاعها مش ترهل لكن عندها اون بول نتاع غريس لهنا نتاع شحم معناتها البارتي هذه يابسه يبست لها حتى لين وليت عملت لها لمت لها الجلده في الوسط. دونك احنا شنو عملنا؟ خدمنا الجلده وحركنا الشحم اللي من اللوطه باش يولي
دون مانيير هارمونيوز، معناتها ما عادش راقد في بلاصه واحده، ولا معناتها دون مانيير ايكيليبري في الرقبه الكل، وميم طون لابو ولات مكبوسه وما عادش فماك لي دو بلي اللي في الوسط. احنا حكينا على مستوى الرقبه كيفاش معناتها شنو لي زيتاب وكل الحصه اللي فاتت، توا كشفنا ايماج الحاجه براتيك باش الناس تفهم. انا قبل ما نكملوا معناتها نحب نفتح قوس، راهو غيان نوفو لا بريفونسيون، معناتها واحد فما حاجات يتوخاها باش ينقص من ظهور التجاعيد. فما وجه يجلد فيسع فيسع، وفما وجه معناتها كمان احنا نجموا نقللوا من الاهميه هذيك نتاع التجاعيد افيك دي كونساي سامبل. معناتها مش حاجه صعيبه. اول حاجه ليدغاتاسيون، معناتها راهو ما فماش تقول انا وجهي ما نتلهيش به، لازم شويه يا زيوت طبيعيه، يقول لك يديروا قدروا، وانا نقول معناتها الطرق الكل باهيه، زيوت طبيعيه، كريم، ماسك، هذيك الكل راهو به يغذي القشره ويخليها معناتها ما توليش رهيفه، خاطر قد ما تولي هي رهيفه على قد ما هي تترهب. داكوغ. دونك نشوفوا التصويره اللي بعد. هذه سي ان بروبليم دو ريدول ما بين العينين، وهذه راهو زاده كيف ان كونساي. اي واحد لازم كيف يتكلم، مش لازم يتكلم بوجهه، مش تتكلم واحد ساعات تبدا تضحك وتبدا تعمل هكا مش لازم، معناتها هذه مش لازم انت تتحركوا برشا. فما صغار معناها في العمر ويبدا عندهم علاش؟ على خاطر في عود تتكلم وهي معناتها اون ريلاكساسيون تتكلم معناتها وتبدا متشنجه، معناتها ما فماش علاش ان الانسان يبدا يتكلم وهو والوجه نتاعو يكبس العضلات نتاع الجبين نتاعو ولا يبدا كريسبي، فهمت؟ تولي تعطي ليغ اون ديغي انت متغشش على ماكش متغشش فينالمون. فهمت؟ باهي كان مازالنا الصورة الأخيرة. فوالا دونك. فوالا الوغ سا سي ان كا اوسي نتاع لي ريد نتاع الرقبه، مراه عمرها 62 سنه، الرقبه ولوفال دو فيزاج الكل معناتها فما ديجا ان انفونسمون، حتى الفم يطلع معناتها يشد يولي ليكيليبر نتاعو، اون ميم طون لا بارتي اللوتانيه زاده كيف تتكبس. هذه بيان سور شاكا ايت ان كا، يسالوني قداش لو نومبر، نقول لهم انا راني نتطور حسب لو كا اللي عندي، ساعات تبدا نفس العمر لكن ما عندهاش نفس البروفوندور دي ريد، ودو بريفيرونس معناتها تجي وتشوف باش تتعرف معناتها دو كوا يساجي. خاطر ساعات يسالوك اسكو سي دو بوتوكس؟ نو سي با دو بوتوكس. يسالوك اسكو مثلا بي ار بي؟ ماهوش بي ار بي. اسكو الطريقه هذه ماهيش مادام اجى تفرج راهو سي ان اباغي هو احنا نعملوا به المساج، حاجه سامبل على الاخر ونجموا نلقاو به دو بون ريزولتا. باهي عندنا الباج فيسبوك نتاعك اللي هي اكتيف على الاخر، ياسر معناتها ديما تهبط فيها، قاعدين نشاهدوا في الصوره توا على الشاشه. في الباج نتاع فيسبوك نتاعك كيفاش تلهي بها انت؟ شنو ينجموا يلقاو فيها توا اللي يحبوا ياخذوا اكثر دي ديتاي؟ اول حاجه يشوفوا تصويرتي خاطر انا حاجه ديما نعمل على روحي، معناتها باش نقول لهم راهو الحمد لله يا ربي معناتها العمر نتاعي مش صغيره، وكمان غراس ما ميثود هذيا معناتها نجمت نلقى معناتها نتيجه، وهذيك علاش ننصح بها الناس الكل. تلقاو لا فيديو كيفاش انا نطبق على باسيون، تلقاو فيديو كيفاش انا نطبق على روحي، معناتها كيفاش نخدم باش واحد ياخذ فكره معناتها قبل حتى ما يجي ياخذ فكره كيفاش معناتها كومون سا سباس. اون بلوس دو سا لي ريزولتا نتاعنا معناتها كل ما يجيني ان نوفو كا، وفما دي باسيونت تقبل تقول لك ميساج حط لي وجهي في الفيسبوك، فما دي باسيونت اللي اعمار مختلفه وموجودين لي ريزولتا نتاعها. دونك ميرسي بوكو مدام روضه، خلي لك كلمه الختام. ميرسي، نشكركم قناة تونس اللي عطيتوني الفرصة معناتها باش نحكي على لا ميثود هذه، على خاطر اللي ميكونو مش موجودة. ساعات تجي تقول يا علاش أنا ما نعرفكش، علاش ما يحكيوش عليها، علاش بون هي بوتيتخ موجودة لبرا وحتى دون دي سونتر، لكن أنه واحد معناتها يركز عليها معناتها اون ميثود بيان ديتيرميني افيك دي ريزولتا وكل، نجم نقول لك اللي بريسك انا الوحيده موجوده هنا هكا. مش موجوده برشا، ولازم احنا نعطيو معلومات الكافيه باش الناس يكونوا على باج ويتابعوا. ميرسي، مرحبا بك مدام روضه. نحن بالاعشاب الطبيعيه نختموا حصتنا.